سلام سلام فتواتن كورانن أمن العالم تركو نيشانالي فتواتن كورانن تخاتاتلتي ببزالهم هو سلامكم بزح ترف كلالي ناي كل جزات أولتين تمنيتينيو انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاقهم نايلو معانتي فيديوز خونون كام تلومود علتا أو شرفي بزالي مراغا ويكا حوالا بلاك ماركت نولو مالتيو كم اون بناي إثيوبيا نجد بانكي إلوون بكافتنيا متن زجرفا ناي قلي بانكتات إن منيل نزول حبيرنا كرئنا لو معانتي تسألي علاقة وسي خرج أنيسو نزبل كمون إثيوبيا نور بانكي حدش ممرحي أوزي قالو بلاك ماركت نخقري زغورة عرتاس نقاط على إزركو يهون دامبر دولار كلتميتي كبز حيو النابرة ببسوشال ميديو النازر قحيوم زركو مالتيو اسكي حبيرنا نرأيو لو معانتي مقابيت إسران ثلاثة ويكعا أبريل كلتا عندي وعد نزل كامني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار باوند سترلينج تشاينا يوان كويت دينار يونايتد عرب إمارات درهم سعود عرب ريال عمان ريال جوردان دينار بحرين تركي جبزي يمن زبالو كرئنا سنايت أنحيت ياو ندمتي بتعميق ارتاك كبرات حواتي بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار يتخون حدا ناي أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقر بانكي 224 قرشن نات بزيرو زيرو سنتيمن كشرف كالو 200 ناي أمريكا دولار عسى تخلتشن 400 يمزلو دولار بنا النات بانكي 230 قرشن نات بزيرو 6 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار عسى 36 قرشن يمزلو دولار بزالي معرقة ويكعا بحوالا 255 قرشن نات 0.5 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار عسى 5,500 يمزلو مالتيو قاتيلنا نريو يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 229 قرش نات 0.4 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو عسى 13,904 يخونا له يورو بناي النات بانكي 240 قرش نات 10 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو عسى 14,310 يمزلو مالتيو يورو بتسألي معداقة ويكعا بحوالا 267 قرش ندوي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 16,765 قرشن يمزلو مالتيو بمقص على نريو ناي سويس فرانك ويكعا سويسرلاند فرانك حد ناي سويس فرانك بتسألي معداقة ويكعا بحوالا 230 يقرتا ناي سويس فرانك بنا إثيوبيا نقد بانكي 236 قرش ندوي 0.5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 13,605 يمزلو سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 246 قرش ندوي 64 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 14,664 قرش يمزلو مالتيو ناي سويس فرانك بتسألي معرقة ويكعا بحوالا 275 قرش ندوي 55 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 17,556 قرشن يمزلو مالتيو قاتيلنا نريو ناي كندا دولار حد ناي كندا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 86 قرش ندوي 0.7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 8,607 يخونا له كندا دولار بناي وقاقن بانكي 9 قرش ندوي 63 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 9,633 قرش يمزلو كندا دولار بتسألي معلاقة ويكعا بحوالا 207 قرش ندوي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10,770 يخونا له مالتيو قاتيلنا نريو ناي تشاينا يوهان حد ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 16 قرش ندوي 67 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 6,667 قرش يخونا له تشاينا يوهان بناي النات بانكي 17 قرش ندوي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 7,779 قرشن يخونا له تشاينا يوهان بتسألي معداقة ويكعا بحوالا 21 قرشن ندوي 34 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 234 قرشن يخونا له قاتيلنا نريو ناي انجليز باوند ستارلينج حد ناي انجليز باوند ستارلينج بنا إثيوبيا نقد بانكي 252 قرشن ندوي 78 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 15,278 قرشن
يخون له مالتيو باوند سترلينج بناي وجاجن بانكي 167 قرش نت 4 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 10.640 يخون له مالتيو باوند سترلينج بتسألي معداقة ويكعب حوالا 300 قرش نت 300 قرش نت 10 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 20 شحن 10 قرشن 10 شحن 320 يمثلوا مالتيو قصيلنا انريو اسكاب حزي كنريص نحنا ناي اوروبا هاغرات يمثل نيرو قصيلنا نريو ناي عرب هاغرات يكون كاب ناي عرب هاغر قدمنا نريو اتا بعلمنا قداماي درجه سريعه تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يكون ግን ቅድሚ ናብ ናይ ዓረብ ሃገር ምስጋርና ክብራት ሓዋቲ ላይክ ዘይገበርኩም ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ናገርኩም ኣበረታትዑኒ ላይክ ምግባርስ ኣይትረስዑ በፍጹም ማለት እዩ ሓደ ናይ ኩዌት ዲናር ብጸሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ ብሓዋላ 503.13 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር 50,313 ቅርሽን ይኸውነሎ ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ ናይ ዩናይትድ አረብ ኤምሬት ወይ ከዓ ናይ ዱባይ ድርሃም حاد ناي دبي درهم بتقلي معداقة ويكعا بحوالا 42 قرشن نتوي 17 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 42 شحن 17 قرشن يمزقلو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 33 قرشن نتوي 76 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 33 شحن 76 قرشن يمزقلو ناي دبي درهم بناي جلوبال بانكي 36 قرشن نتوي 37 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 36 شحن 37 قرشن يمزقلو مالتيو قصيلنا نريو ناي سعودي عرب ريال حد ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 33 قرشن نتوي 6 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعودي عرب ريال 33 شحن 6 قرشن يمزقلو ناي سعودي عرب ريال بناي أمهار بانكي 34 قرشن نتوي 36 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعودي عرب ريال 34 شحن 36 قرشن يخون له مالتيو سعودي عرب ريال بتقلي معداقة ويكعا بحوالا ناي سعودي عرب ريال بايزوي منم قناش ايرئنا እግዚአብሔር ይመስገን ካምናይቱ ማሪ ለማዓንቲ ወሳኽ አርኢና ነው ማለትዩ ناي سعودي عرب ريال بتقلي معداقة 41 قرشن نتوي 82 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعودي عرب ريال 41 شحن 82 قرشن يمزقله 42 شحن 18 قرشي تقاري الله مالتيو كبرات حواتي انجري ناي سعودي عرب ريال نيلو معنتو على شرف خمس مسل نيرو مقابيت 23 ويكعا أبريل كلتا مالتيو نسخم كندي تحولوا لهم بتغكل زحولكمو أكومنت صحافلنا نسخاتكم حاوريتا توهاو مالتيو ياوزي بنايت بلاك ماركتيو أفسع جمو بيانس كوانا وسيروم نفتوانا مدبر كوسرو خلو نساتم ترفوت ريفومي مسزي معاريك خاون بيانس اسكار وعش حقن كحول وسط نايقدني مالتيو إنا بروعش مالت بإسرح مشتن مالتيو إسرح مشتن ككافر نشح 14 مسألة إنا بإسرح مشتن زحولكم أكومنت صحافة وزحلف بري بإسرح مشتن نيريو حدا ما إسرح شو منتن ونزبل كن يركب السكن بالدعم يوزع مالتيو الشيء كأسئلنا نريو ناي أمار ريالي كهون حدا ناي أمار ريال بتقلي معداقة ويكعا بحوالا 400 كل قرشن ندوي 47 سنتيمن كشرف كله 100 ناي أمار ريال 24 كل 47 قرشن يمزقلو مالتيو كأسئلنا نريو ناي جوردان دينار حدا ناي جوردان دينار بتقلي معداقة ويكعا بحوالا 310 قرشن ندوي 00 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جوردان دينار 21 شحن 900 بتشا يخون له كأسئلنا نريو ناي بحرين دينار حدا ناي بحرين دينار بتقلي معداقة ويكعا بحوالا 410 قرشن ندوي 32 سنتيمن كشرف كله 100 ناي بحرين دينار 41 شحن 162 قرشن يخون له مالتيو كأسئلنا نريو ناي تركي ليري حد ناي تركي ليري بتقلي معداقة ويكعا بحوالا 4 قرشن ندوي 0.3 سنتيمن كشرف كله 100 ناي تركي ليري 403 يمزقلو مالتيو كأسئلنا
كأنريو ناي جبسي إجيبتشن باوند حدا ناي جبسي إجيبتشن باوند بسألي محداقة ويكعاب حوالا 3 قرش نتبي 0.1 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جبس باوند 300 حدا يمتسألو مالتيو قاتل هنريو ناي يمن ريال حدا ناي يمن ريال بسألي محداقة ويكعاب حوالا 0.3 سنتيم كشرف كله 100 ناي يمن ريال 3 قرش بتشاي متسألو لو ما عنتي مقاميت 23 ويكع أبريل كلتا كمزي كشرف وعيلو حسب رأيتهم أكومنت صحفوا لي اسكع فيديو في الزامن استخدمت لكمني كابل بينا مسكن كي كبرات حواتي لايك شير سبسكرايب قرمو كي ترسعوا كبرات حواتي إنها بدعم يزفتوكم